مشاهير عندهم محتوى على سناب. سارة الورع بتركز بمحتواها على تقديم نصائح للمراهقات، وبتحكي دايماً عن الثقة بالنفس وكيف البنت تقدر تواجه مشاكل هالعمر بطريقة صحية وإيجابية وتحب حالها مثل ما هي. نارين بيوتي ما بتوقف بس عند عالم الجمال والمكياج، بالعكس بتقدم نصائح عن النجاح بالحياة والطموح وكيف الواحد يطور حاله ويشتغل على نفسه ليحقق أحلامه خطوة بخطوة. شيرين بيوتي مهتمة بشكل كبير بالعناية بالبشرة، بتعطي نصائح skin care مفيدة، وكمان بتعمل فقرات عن العصائر الصحية يلي بتفيد البشرة من الداخل وبتنعكس نضارة على الوجه. أما بيسان إسماعيل فمحتواها الغنائي مميز، بتقدم فقرات غناء وأعمال فنية متنوعة، وقدرت تكسب محبة المتابعين بصوتها وحضورها. وشمس الفارس معروفة بفقراتها التجميلية وخصوصي بالمكياج، وبتشارك خطوات ونصائح بسيطة تناسب كل البنات سواء للمكياج اليومي أو المناسبات. هيك كل وحدة فيهن عم تقدم محتوى مختلف ومميز، وكل متابع بيلاقي المحتوى يلي بناسب اهتمامه وذوقه. برأيكن أي محتوى من هالمحتويات بتحسوه الأقرب إلكن وبتحبوا تتابعوه أكتر؟